حسبنا الله، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. خوتي معكم الادمين ديال الصفحه ديال تيماغاباج. شنو غنقول لكم؟ الله المستعان، الله المستعان بكل ما تحمل الكلمه من معنى. خوتي بغيت اللي دخل يبارطاجي الفيديو، اللي دخل يبارطاجي الفيديو، ولا قلت لكم اللي دخل يبارطاجي الفيديو يعني راه خصنا نبارطاجيو اخوتي الفيديو. اجيو ندخلوا جميع ونشوفوا شنو واقع وشنو كاين. حنا مقبلين ل 2019 وراه حرام بحال هادشي نشوفوه مازال في تماره. حسبنا الله ونعم الوكيل. خوتي اللي دخل يضغط على زر الاعجاب باش الفيديو يطلع للناس اخرين. الله يرحم لكم الوالدين. اللي دخل يبارطاجي معنا الفيديو. الله يجازيكم بخير. بقاو معايا خوتي. خوتي الان نتواجد باحدى الدواوير بعين عتيق، دوار جديه، دوار جديه خوتي. اي واحد دخل معنا خوتي بارطاجي الفيديو باش تشوفوا حنا مقبلين على 2019. 2019 على الابواب، 2019 على الابواب. والخطير في الامر انتم كما كتشوفوا راني داخل الكوزينه، راني داخل الكوزينه دابا. عقلوا على هذه الصوره هذه. غادي نوريكم شكون هو مول الدار باش تعرفوه. انا غنوريكم شنو واقع، ولكن بغيت كلشي بارطاجي لانه هادشي ما كيفرحش. هادشي في هاد البلاد السعيده، هادشي هذا ما كيفرحش. اللي دخل يبارطاجي معنا الفيديو. الا كنا بغينا الخير لهاد البلاد وبغينا التقدم وبغينا بزاف د الحويجات، بغيت اي واحد يدخل يبارطاجي معنا الفيديو. الخوت حنا جينا في واحد الزياره لواحد السيد اللي سميتو با محمد. با محمد هو هذا اللي قدامكم. با محمد 8 سنين وهو شاد الفراش. 8 سنين وهو شاد الفراش. با محمد 8 سنين. عرفتوا شنو هي 8 سنين؟ لا حنين الله رحيم. عنده وليد مره خدام مره ما خدامش، وداكشي اللي قسم الله كيجيبو. با محمد مسكين راه لحمو خامج عليه، الريحه عاطيه، كيدير ليكوش. لو الضو ما رحموش فيه. الضو اخوتي الضو ما رحموش فيه. هانتوما كتشوفوا 14000 درهم من بعد ما مسكين شد الفراش ما بقى عنده باش يواجه الدنيا هادي. هاد السيد راه غير في تماره. بغينا كلشي يبارطاجي الفيديو، وانا متاكد باذن الله غنساليو هاد الفيديو غيبانوا محسنين ان شاء الله. با محمد هانتوما اخوتي راه ما غاديش نبينوا لكم داك الخماج وداك الشيء، ولكن هانتوما غتشوفوا الصحيحه قدامكم. هانتوما كتشوفوا كلشي. الله يرحم لكم الوالدين اللي دخل يبارطاجي معنا الفيديو. الله يجازيكم بخير. نخليو مغطي على البرد، راكم عارفين شنو كاين. وليكوش راكم كتعرفوا الباكيه دايره 840، كاين اللي كيبيعها ب 900 راه مكلفه. هاد السيد هذا علاش غيتقطع عليه الضوء؟ واش ما بقاوش اصحاب القلوب الرحيمه؟ بغيت غير نعرف. الا درنا اليد في اليد نديرو غير 1000 ريال ولا 100 درهم ولا اللي قسم الله. ما نخليوش با محمد بلا ضوء. راكم شفتوا في الكوزينه مضويين ليه بالشمع. وعليكم السلام اختي الهام، وعليكم السلام اختي رجاء. خوتي اللي دخل يبارطاجي الفيديو الله يحنن القلوب. راه مرتو مسكينه مرا كبيره. هانتوما راه شفتوهم فين ساكنين، هانتوما راه شفتوهم فين ساكنين. ليكوش اخوتي هما هاد النوع د ليكوش. واللي بغى يعاون الله يرحم الوالدين الرقم غنمليه عليكم. الرقم هو على الشكل التالي: 06 35 61 26 41. 06 35 61 26 41. الله يرحم لكم الوالدين. اتصلوا بهذا الرقم، راه ديال الاخت خديجه ان شاء الله اللي غتواصل معاكم وتقدر تجيبكم حتى لعند الحاله. وبغيتونا نجيبوكم ما كاينش المشكل. الله يرحم لكم الوالدين. خوخا الوردي، مرحبا اختي خوخا الوردي. كنتمنى اخوتي الله يجازيكم بخير اللي شاف الفيديو يبارطاجيه. انا غنوريكم المراه ديالو. المهم شي كلمات بغيت تقوليها للناس. انا بغيتهم يعاونوني. انا ما عنديش شيء، انا من درويشه ما عنديش شيء، ما في حالي شيء. انتما بالحاله قبالتكم 5 سنين وقام سيد الحصاره ما تيتحرك ما والو. جابو طابو وانا مرا كبيره ما تنقد نتلاوس معها بوحدي. الله يرحم لكم الوالدين والله يجازيكم بخير. اللي عطى شي حاجه الله يخلف عليه والله يجازيه، الله يعاونكم. انتما عاونونا، تنطلبوا منكم عاونونا، ما عاونونا غير بالكوش وداك الشيء اللي قسم الله اللي سخركم عليه الله. الشيء اللي كاين ان شاء الله يكون ما خير. كاين شي حاجه اخرى من غير هادشي. وعاونونا في الضوء ما عندناش. الله يضوي علينا وعليكم. اللهم امين يا رب. يا ربي شوفوا من حالتنا. اللهم امين. احنا دراوش ما بحالنا والو. خوتي كما كتشوفوا الزوجه ديال با محمد اللي هو معانا هنايا. با محمد راه قطعوا ليه المكانه،
قطعوا لي المكانه ديال الضو، راه دابا بلا ضو بلا حتى شي حاجه. با محمد خاصينو ليكوش، با محمد بغى اصحاب القلوب الرحيمه تحرك معاه. الله يرحم ليكم الوالدين، الله يرحم ليكم الوالدين، كنطلبوكم وكنترجاوكم. راه اي واحد اخوتي انا متاكد، شوف واحد القضيه كنقولها وكنعاودها، راه الفيديو مني كنحبسو راه كنلقى 40,000 60 حتى ل 100,000 ديال البشر كتفرج في الفيديو. راه 100,000 راه الا درنا غير 2 دراهم للواحد راه غنديرو العجب. وانا مستعد اي واحد بغى يجي عند با محمد للدار مرحبا، واللي بغى يتعاون معاه ها الرقم اخوتي هو الشكل التالي: 06 35 61 26 41. الاخت خديجه غتواصل معكم. با محمد كيتواجد في عين عتيق، با محمد كيتواجد في عين عتيق دوار جديه، العمر ديالو كيتجاوز 70. راه لو كان قادر يهضر ويوجه شي كلمه كون هضر معاكم، وعلى الاقل اخوتي نوجدوا ليه غير ليكوش ديالو ونوجدوا ليه البوماده ديال الطياب، راه لحمو طايب ليه مسكين، راه عاطي الريحه، على الاقل نخفوا عليه الحريق ديال هذا الشيء. الله يرحم ليكم الوالدين. اللي شاف الفيديو ينشروا معانا وان شاء الله غيكون خير. الله يرحم ليكم الوالدين. ها انتم الورقه ديال الضو راه مقاطعين عليهم الضو، ها انتم كما كتشوفوا 14,000 درهم. وبالله عليكم ونريد تدخل ملكي في هذا الباب، بغينا شي مسؤول يدخل في هذا الباب، راه حرام، راه حرام اصاحبي. و1,080,000 والطمع في هذا الراجل هذا اللي طارح الفراش 8 سنين هادي، امانه فينا صاحبي. اخوتي بغينا كلشي بارطاجي الفيديو، بغينا الفيديو يمشي بعيد. بلي بارطاج ديالكم غنحققوا نتيجه، وبلي بارطاج ديالكم غنرجعوا عند با محمد ان شاء الله، وغنلقاو عنده ليكوش هنا، وغنلقاو البوماده ديال الطياب، وباذن الله غنلقاو الضو رجع، لانهم راه كيضويو بالشمع دابا. راه حرام تسمع، حرام تسمع الناس في هذه الحاله هذه. الناس في هذه الحاله راه اولى بالمساعده من ما نعرف منين. راه حنا الامور راه واضحه، راه شرح الواضحات من المفضحات، راه الامور باينه. واش بحال هذا السيد هذا تقطع عليه الضو؟ بغيت غير نفهم. الله يرحم لكم الوالدين. باكيه ليكوش بنادم يمشي يتقدى واحد الباكيه جوج يتواصل معنا نجيبوا هذا السيد. اي واحد الزوجه ديالو مسكينه، راه الدموع ديالها راه الغالب الله، الدموع ديالها راه الغالب الله، راه هذا الله خوتي راهم كيترجاوكم بعد الله عز وجل، وان شاء الله راه غادي يكون خير. با محمد ما تبكيش وما تقلقش، غيكون خير ان شاء الله، غيكون خير. الله يسخر. اختي خديجه شي كلمه؟ مرحبا. وجهي اختي شنو تبغي تقولي للناس؟ الله يرحم الوالدين. السلام عليكم خوتي خواتاتي في الله، كنتمنى من الله يسخر خليكم قلوبكم كيف ما الله سخرنا قلوبنا لهاد الناس هادو ضعفاء. حنا كنا ضعفاء تحت الله سبحانه وتعالى، ولكن هاد السيد انا كنتعامل معاه من زمان وكنساعدوا معاه انا والاخوات، راه معروفين في الفيسبوك الحمد لله، معروفين في الاعمال الخيريه، ولكن ما لقينا لهم جهد. كنا كنساعدوا معاه بشويه ديال كنجمعوا لهم المونه، كنجيبوا له شويه ليكوش، كنجيبوا له الدوايات، ولكن ملي وصلت انا القضيه تقطع الضو وصلت لهم 14,000 درهم كيف ما كتشوفوا. 14,000 درهم و5 دراهم، 14,000 و5 دراهم، يعني مساكن ما لقاوش دايرين الشمع، لدرجه ان كنت تحرق لهم الدار البارح، وماشي تا دار، مجرد براكه ساكنين فيها ماشي دار. وبغينا لهم الضو ساكن باش يداويو هذا السيد في الليل، وباش يقلبوه منين يوضوا في الليل، وباش ما يتعرضوش للحرائق، لانه بحكم عندهم اطفال صغار. وكنتمنى من الله يسخر لكم قلوبكم ويجعل لكم ان شاء الله، يجعل فيكم الخير ويجعل فينا الخير كاملين، والله يجازي بالخير كل واحد كيحط يده ولو غير بكلمه طيبه، ولو غير بالدعاء لهذا الراجل وهاد الناس كاملين. دابا بدينا كنهضروا وكلشي كيبكي، الزوجه كتبكي، بنياته كيبكيو، وكنتمنى ان شاء الله كاع نبكيو في الخير. والله يجازيكم بخير، والله يجعل حسناتكم في الميزان المقبول. هادشي اللي غنقول. شكرا. وتكون في دينا ان شاء الله للابد باذن الله. وشكرا اخ ايوب، الله يجازيك شكرا اختي خديجه. الله يطول عمرك. خوتي دابا باش غادي نختموا، كنظن ان الميساج راه واضح. هذا الميساج راه اللي كنت اللي كتفرج، وانت يا اختي وانت الوالد ولا عمي ولا خالتي، كنتمنى من الله منكم لانكم وجوه الخير، وربي ما كيوفقش اي واحد في الخير، ربي بغاكم تجريو في هذا الخير حتى نتوما. حنا ميساج وصلناه ليكم، وباذن الله غادي يكون خير ان شاء الله. الله يجازيكم بخير. كنتمنى الحمد لله هما الاتصالات بداو كيوصلونا، باقي ما حبسناش اللايف. قلبي ضحك في هذه اللحظه.
تبوريش اش داتني من راسي الحمد لله. ملي كنوصل هاد النتائج هذا هو الاساس ديالنا، ما بغينا حتى شي حاجه. الله يرحم لكم الوالدين. با محمد ربما مسكين راه العمر اي كبير مسكين وهذا، ولكن على الاقل ما تبقى في العمر يدوزوا بواحد شويه ديال الرحمه والشفقه والعطف وهذا، فهمتوني؟ اللي يكونش نوجدوه البوماده ديال الطياب نوجدوها ليه، الضو يرجع له للزوجه ديالو. هذا بغات تقلبو، بغات توكلو، بغات شي حاجه تلقى غير الضو. واش تبدا هازه الشمعه في يد والماكله في يد؟ انا ما فهمتش. حسبنا الله ونعم الوكيل. رضال ورضال نعلو الشيطان. راه بحال هذا راه الزبابل د الغرق د الملاير كتدخلو، بحال هذا ما يتقطعش عليه الضو، بحال هذا ما يتقطعش عليه الضو. خوتي اي واحد يبارطاجي الفيديو، واللي بغى يتواصل مع هاد الناس الله يرحم لكم الوالدين. الرقم هو على الشكل التالي: 06 35 61 26 41. نوع المساهمات ليكوش من الحجم الكبير. البوماده ديال الطياب ما كرهناش اخوتي البوماده ديال ميبو، حيت ميبو فيها داك ماده العسل فعاله. الله يرحم الوالدين. وبالنسبه للمساهمه الاخرى هي القضيه ديال الرضال. 14000 درهم راه مقاطعين عليهم الضو اخوتي. وغادي نختم لكم باش تعرفوا ان هاد الناس هادو كيستعملوا غير سميتو، كيستعملوا غير الشمعه. انتم راه ما كاينش انتم باش لا شي اختي تشوفوا داك الشمع. انت اخوتي باش تعرفوا الناس راه خدامين غير بالشمع، يعني لا بغاو يهزوا غير الدواء لهاد الراجل خاصها تمشي بشمعتها، بغاو يقلبوا خاصه يهزوا شمعتهم، راهم في الخطر. راه سيدنا عصغي على حصيره. هاكي اختي الشمعه، هاكي اختي الشمعه. حسبنا الله ونعم الوكيل. خوتي شوفوا، بغينا نفرحوا هاد المهمه هذه. الله يسهل عليكم. بغينا هاد المهمه هذه تفرح. الله يرحم لكم الوالدين. بغينا هاد المهمه هذه تفرح. بغينا الاتصالات ما يحبسوش، بغينا اللي كلشي يدخلوا للدار ويرجع الضو، وان شاء الله غيكون خير. سيروا الله يرحم لكم الوالدين. لكل واحد كيبارطاجي هذا الفيديو، اي واحد كيتبع معنا وكيبارطاجي معنا الله يسهل عليكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. ونرجعوا ان شاء الله فرصه اخرى، ان شاء الله اللي نفرحوا معاهم، يكون الضو رجع، اللي يكونش واجدين البوماده ديال الطياب. الله يرحم لكم الوالدين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ياسين العلاوي انا نخلص ليهم الضو. خويا ياسين ما كرهناش اخويا، هذا خبر مفرح اخويا ياسين. خويا ياسين مرحبا اخويا. ها انت هاد السيد هذا راه خلصتي ليه الضو غادي تلقاه عند الله، يكون متاكد. خويا ياسين مرحبا، تواصل معنا اخويا ونخلصوا هاد الضو، ولا خلصوا انت ديريكت ومرحبا. كمل راك طوب. الله يحفظك خويا انس، نطلبوا الله يوفقنا. خوتي كنتمنى من الله يكون خير. خويا ياسين تواصل معنا، الصفحه قدامك اخويا، ونجيو نزور هاد السيد كاملين ان شاء الله، ونردوا الضو لهاد الدار وان شاء الله يكون خير. الله يرحم لك الوالدين، والله يرحم الوالدين لكم كاملين اخوتي. انا نكتب لكم اخوتي الرقم بالنسبه اللي بغى يتواصل عن طريق الرقم الهاتفي. الرقم هو 06 35 61 26 41. الله خوتي راه دوي. مرحبا خويا ياسين، انا ندوز عندك الخاص. مرحبا خويا، خلي ميساج مرحبا، ما كاينش مشكل. خوتي استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه الى فرصه قادمه ان شاء الله. والله يشافي كل مريض، الله يشافي كل مريض، والله يرحمنا، الله يرحمنا كاملين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.